بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى نلتقي وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موضوعنا موضوع شيق جدا، يتناول خصائص الرئة، وما هي الرئة، وما هي الأسباب التي تؤدي إلى انسداداتها وتكوين الغائط المخاطي فيها، وكثير من الأمور تنتج في جسم الإنسان فتهده وتتعبه وتتعب القلب والكبد نتيجة تعب الرئة بشكل كبير. ومن هذه الأسباب لا يمكن أن نكون بمعزل عن عالم خال من الأتربة أو الدخان أو المسببات الأخرى من الأغبرة أو العمل أو النشارة في حضرة النجار. ولكن إذا مرينا بهذه المرحلة نجد أن الرئة على مر الزمن تتعب وتكون عاجزة على تنقية الأكسجين وإيصاله إلى الدم أو إلى الجسم بصورة صحيحة، مما تجد هناك يحدث عجز في القلب، ضعف في الذاكرة، تعب في النفس، وضعف في النشاط الجنسي، وهرم مبكر. وهذا ما لا يعرفه الناس على الإطلاق، لأن الأكسجين هو الذي يديم كل خلايا الجسم. ما دامت هناك كمية كبيرة من الأكسجين يبقى جسم الإنسان طريا ناعما طيبا ذو بشرة جميلة. ولكن حينما يكون قليلا من الأكسجين يصل إلى الرئة ينعكس انعكاسا كبيرا على جسم الإنسان فيؤدي إلى تعبه بشكل كبير، منها الزهايمر، منها داء الرعاش، منها التصلب اللويحي، منها الفقرات والأعصاب وضعف الأعصاب وضعف النشاط الجنسي وتعب نشاط الكليتان وزيادة الأملاح في الجسم، لأن الأكسجين يساعد على تدمير الأكسدة بشكل كبير جدا. ومن هذه القضايا علينا أن نضع حلول، ولكن لا يمكن أن نضعها في حلقة قصيرة مثل هذه الحلقة، ولكن اليوم إلى المدخنين، وبعد الحلقة الثانية إلى غير المدخنين، لأن الوقت لا يتسع إلينا، واضعين حد بهذا الوقت وساعة زمنية. نقول لكم إن للمدخنين إذا أردت أن لا تصاب بسرطان الرئة ولا أن تصاب بتعب الرئة وسعال الرئة، عليك أن تتخذ هذه الخطوات نحو تصليح رئتك وترميمها وإخراج ما فيها من المفاسد على الإطلاق ومن الأكسدة والمواد المخاطية. ما هي؟ أول شيء نعمله نأخذ الزنجبيل يغلى مع زيت الزيتون ومع بعض اللوز الحلو، يغلى غليا جيدا مع الحليب وزيت الزيتون، يضاف له ملعقة عسل، يشرب عند الصباح حصريا لتنظيف الرئة من كل ما تجمع فيها من النيكوتين والأغبرة، وبهذا تنفتح الرئة وتبدأ تعمل من جديد بشكل كبير جدا، وأنت تشعر براحة غير طبيعية. لماذا؟ لأن الزنجبيل له خاصية يقضي على المواد المتجمعة والمخاطية التي تسبب انسداد الحويصلات الرئوية، وهذا ما يساعدنا مع مساعدة زيت الزيتون واللوز اللي هو به زيت خاص مرطب جدا. هذه الأمور تحتاج باستمرار، يعني ممكن بالأسبوع تاخذ مرتين 3 مرات، لا تستطيع أن تقف حينما يكون عندك سعال. راح من تاخذ هذه المواد راح يصير شوي عندك سعال، لا تخاف. ليش لا تخاف؟ لأن حتى تكفي هذا السعال هو إخراج المواد الغليظة والمخاطية من جسمك وإفرازها مع الإدرار أعزكم الله. على هذا الأساس نقول لكم إن الأمر يتطلب منكم مداراة نفسكم، ولكن لا تحتاجوا إلى طبيب على الإطلاق، ولا تحتاج مواد كيميائية. هذه المواد يضاف لها حبة السوداء أي حبة البركة، ويضاف لها القرفة اللي هي الدارسين.
كل هذه والفلفل الحار لتنقية حويصلات الرئة وإيصال الأكسجين إلى الجسم بصورة كبيرة جدا. وأنتم تعلمون أن الذين يصابون بالربو أو يصابون بأمراض مزمنة في الرئة يكون قد أصيب جسمهم بتعب كبير جدا بحيث لا يستطيعون أن يسيرون حتى ل5 دقائق متواصلة. وهذا ما يبرر ما نقول لكم إن علينا تنظيف الرئة. بعدها كثير من الأمور تنظف الرئة، الناس لا تعرفها: أكل التفاح قبل الأكل، أكل الإنجاص قبل الأكل، أكل المشمش قبل الأكل، أكل الرمان ودباغه قبل الأكل. كل هذه تنظف الرئة تنظيفا كبيرا جدا، وتدمر المواد التي تراكمت نتيجة التدخين والأتربة اللي تمر. احنا عالمنا مليء بالأتربة ومليء بالدخان الغليظ الذي يؤذي جسم الإنسان ويؤدي إلى التسرطن. بهذه الحالة اليوم وصلنا إلى هذه الحلقة حتى لا تحتاجون إلى طبيب طيلة عمركم إذا استخدمتم هذا الشيء البسيط، وهو بسيط جدا، يمكن حتى من علاج السرطان في الرئة. نعم، يساعدكم على علاج السرطان وبصورة غير طبيعية.